الذي وضعها الشيخ رضي الله تعالى عنه لتربية مريديه، منها المجاهدة والتوكل وحسن الخلق والشكر والصبر والرضا والصدق. نذكر قليلا عن هذه الأوصاف الجميلة. المجاهدة، فالأصل في المجاهدة قول الله عز وجل: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. والأصل في المجاهدة مخالفة الهوى، أن يلجم نفسه بلجام التقوى والخوف من الله عز وجل. ولا تتم المجاهدة إلا بالمراقبة، ضروري أن يراقب مراقبة. ولا تتم المراقبة إلا بأربع خصال: معرفة الله عز وجل، ومعرفة إبليس، ومعرفة نفسك الأمارة بالسوء، ومعرفة العمل لله تعالى، وهي أن يأتمر بأوامره وينتهي عن نواهيه. هذا هي المجاهدة. التوكل ثلاث درجات، وهي التوكل ثم التسليم ثم التفويض. فالتوكل يسكن إلى وعد ربه، وصاحب التسليم يكتفي بعلمه تعالى، وصاحب التفويض يرضى بحكمه تعالى. هذا هو التوكل. يقول سبحانه وتعالى: إن الله يحب المتوكلين ومن يتوكل على الله فهو حسبه. فالشيخ يوجه مريديه إلى التوكل ما شاء الله. وحسن الخلق أيضا من أسسه. وهناك حديث عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه قال: قيل يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أي المؤمنين أفضل إيمانا؟ ماذا أجاب عليه الصلاة والسلام؟ قال: أحسنهم أخلاقا. أفضل المؤمنين من أحسنهم أخلاقا. ما شاء الله. وهناك أيضا من أسسه الشكر. يقول: حقيقة الشكر عند أهل التحقيق، حقيقة الشكر عند أهل التحقيق الاعتراف بنعمة المنعم على وجه الخضوع. وينقسم الشكر أقساما كما نعرف: شكر باللسان، وشكر بالبدن والأركان، وشكر بالقلب. وفي الجملة الشكر أن لا تعصي الله تعالى بنعمه. هذه الأجزاء البدنية، هذه القوات البدنية منحنا الله سبحانه وتعالى لنا، فنعصي الله تعالى بهذه الأيادي، بهذه الأعين. فعلينا أن لا نعصي الله سبحانه وتعالى. هذا هو الشكر الأهم. لا فقط نقول بلساننا نشكر الله تعالى، ولا نطبق على ألسنتنا وعلى أجسامنا أوامر الله سبحانه وتعالى. والقلب شاكي. نعم، والقلب شاكي واللسان شاكي. اللسان شاكر والقلب شاكي. يجب على المسلم ليس بصحيح. نعم، المؤمن الكامل أن يكون قلبه ولسانه وأركانه كلها شاكر لله سبحانه وتعالى. صحيح. وهناك الصبر. يقول: الصبر على ثلاثة أضرب: صبر لله عز وجل، والصبر مع الله عز وجل، والصبر على الله عز وجل. يعني إنسان يصبر على قضائه وقدره، ويصبر على مجاهدات، على التكاليف التي تأتي في نهج شريعته الإسلامية. إنسان عندما يتمشى في شريعة الإسلامية هناك مصائب، فيصبر على جميع الأشياء التي تأتي إليها. يقول سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه: الصبر من الإيمان بمنزلة الرأس من الجسد. كما لا يمكن أن يكون جسدا بدون الرأس، وهكذا الإيمان لا يمكن أن يكون إيمان بدون الصبر. وهناك الرضا. على العبد أن يرضى بربه. يقول: اعلم أن كل من رضى بالقضاء استراح. من رضي بالقضاء استراح، وكل من لم يرضى به طالت شقاوته وتعبه، ولا ينال من الدنيا إلا ما قسم له. في الحقيقة لو لا يرضى بقضاء الله سبحانه وتعالى لا يستطيع أن ينال أكثر ما قضي له. فيقول: لا ينال من الدنيا إلا ما قسم له.
वफ़िल जुमला अर्रादी हुवल्लज़ी ला यअतरिदु अला तक़दीरिल्लाहि अज़्ज़ा वजल। फिल हक़ीक़ा यहसिलु लिकुल्लि अब्दिन बिमा क़ुद्दिरा मिन जानिबिल्लाहि तआला लहु व यरदा बिक़दाइहि वला यशकु यनालु सवाब वलौ ला यरदा ला यस्तती अन यअख़ुज़ अक्सर मा क़ुद्दिरा लहु। व हुनाका मिन उससिही अस्सिद्क़। अस्सिद्क़ इमादुल अम्र। अस्सिद्क़ वस्फ़ुन अज़ीम। नाम अस्सिद्क़ इमादुल अम्र व बिही तमामुहु व फ़ीही निज़ामुहु व हुव सानिउ दरजतिन नुबुव्वह वस्सिद्क़ हुवल इस्तिवाउ सिर्र वल अलानिय्यह। क़ाल सुब्हानहु व तआला अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाኢ वस्सालिहीन फ़ज़करा सिद्दीक़ीन बअद नबिय्यीन यक़ूल अस्सिद्क़ हुव सानिउ दरजतिन नुबुव्वह। माशाअल्लाह। हाज़िही हिय तरीक़तुल क़ादिरिय्यह फ़ित तरबियति वस्सुलूक व उससुहा व क़वाइदुहा व औरादुहा व हिय ला तख़रुजु अनिल किताबि वस्सुन्नह कमा अन्नहा तदअू इला मकारिमिल अख़लाक़ वन्नाई अन सफ़ासिफ़िहा व इला हुस्नित तअम्मुल बैनन नास। तय्यब या फ़ज़ीलत शेख अला मा क़द्दमता लना व लिमुशाहिदी क़नात